قول ابتديت فعلا افكر في الحياة دي بشكل تاني، ابتديت يعني احافظ على اللي باقي واخلي بالي، ابتديت اقفل قميصي وامشي في الشارع بخوف، وابتديت اعمل حسابي من اللي بيسموه ظروف، وابتديت افهم بعقلي مين نهاني ومين بدأني، مين في وقت الفرحة جنبي ومين في وقت الشدة بعني، ابتديت اعرف حقايق من زمان كانت غايبة عني، زي مثلا لما كنت ادخل سريري كنت واثق اني هصحى، النهارده النوم بيجي زيه زي الموت في لمحة، لما كنت اعيا تملي ببقى واثق راح اخف، لما كنت ابكي دموعي كان مسرها في يوم تجف، كنت بحسب عمري 10 لسه جاي الضعف ضعف الضعف، خد مني الالم احلام كتير، لما كنت بحب حاجة كنت بعشقها بضمير، كنت اقضي الليل بطوله في انتظار اخترنا لك، عدى عمري ولسه اهلي بيقولوا لي اخترنا لك، علموني ان اختياري مش بايدي، اكتفي بدور المشاهد، قالوا لو نفسك في حاجة ادعي وادعي وانت ساجد، قال وقت الضعف لازم تبقى وسط الخلق جامد، كنت بكتب عمري 0 وجنبه 1، واما فجأة الدنيا بدأت لطشت انحنيت انا للي باقي من السنين، فجأة كل مشاعري فيا اتلخبطت، اللي كانوا ملايكة طلعوا شياطين، دارت الدنيا ولفت مرمطت، سهل كانت بتاخدني سهل شمال يمين، اللي كان في طفولتي مصدر بهجتي هو بنفسه خلاني حزين، كنت بكتب عمري 0 وجنب منه 2، كنت قاصد ابعد اللي يقربه واجري ورا مين يهربه، وارمي نفسي في حضن ناس اسهل ما فيهم يكذبه، اللي قال لي في يوم بحبك 1000 شكر، واللي قال لي في يوم كرهتك 1000 شكر، كل واحد شافني في الشارع وقال لي هات لي عمر، كنت بكبر كل يوم من غير ما احس، كنت ناسي الوقت ليه عداد وداير، اللي حبيتها في شبابي وشفتها بنت بضفاير، اللي علمني القرايه واللي علمني السجاير، واللي حببني في جيتاري واللي ولدتني في يناير، واللي مشيوا وصغروني واللي عرفوا يكبروني واللي عرفوا يخوفوني، والصحاب اللي بقالهم كام سنة ولا يعرفوني، واللي شدتني لطريقها واللي سمتني صديقها واللي حبتني لغبائها واللي حبتها لغبائي، كنت فاكر اني باقي من اللي سلم يوم عليا وهز ايده في حضن كفي، من اللي خبطه في يوم في كتفي، للي كان واقف في صفي، للي ليه حساب عند قلبي وجاي صفي، كنت فاكر اني باقي من اللي صلى الجمعة جنبي ومد ايده وقال لي حرما، للي كان واقف بيشحت دارة خجله وقال لي شكرا، اللي سابني وغصب عني قلت له انت وحشني جدا، كنت فاكر اني باقي، كل دول كان ايه مصيرهم؟ ضحكة الدنيا بغتاتة، كنت بكتب عمري 0 وجنب منه اكتب 3، لسه في حبة اماني في دنيتك، لسه في شوية معاني في غنوتك، لما باجي امشي في حتة بيقولوا لي حضرتك، حطوا نقطة ألف وشرطة واسمي جنبه، طفل جاي من المدرسة وبيقول لي عمه، زادت الدنيا الألم والمسؤولية، اللي كنت أنا بشكي ليهم النهاردة بيشكوا ليا، ابتديت أفهم شوية مين معايا مين عليا، اللي بعده من غير حتى ما أقصد، واللي قرب كان بقصد المنفعة، كنت بكتب عمري 0 وجنب منه 4، ابتديت اشحت حياتي من وشوش الناس، ضفت للالوان عذاب كان لونه ابيض امليني وقام طلع على الراس، احتلال السن ليا ما كانش سهل، لما كمل حاجه تنقص فيا حته، كنت بكتب عمري 0 وجنبه 5، جنبه 6، سلفوني يوم، نهار، طب اي ساعه؟ فين بقى اللي كان معايا واللي سميتهم جماعه؟ فين بقى اللي كانوا جنبي واللي سكنوا في حضن قلبي وشلتهم فوق الدماغ؟ ليه مفيش الا الفراغ؟ النهارده لوحدي قاعد بكتفي بدور المشاهد، اختيارهم ليا كان صح وغلط، لما كان البيت ازاز ليه تحاطوه بالزلط؟ ليه تسيبوا الناس دي ترمي وليه زعلت اما اتخبط؟ النهارده شفت صوري كنت واقف وسط لمه، الصحاب ما بينفعوش بتلاقيهم بس لما تضحك الدنيا تكشر، يبعدوا عنك يا اما اللي كتر خير واسى واللي قاسى معاك بكلمه، طفل كان بيحب بوجي وكان يخاف من اي ضلمه، طفل ابعد ما يكون على الجنون، طفل نضارته السبب في وقوفه جون، علموه الوحده من عرضه وشبك، علموه ينصاد لحد اما اتشبك، خد على التكتيفه لو كان حر مات، اختيارك من دماغك دي بقى اللي محرمات، اختيار يعني تفاضل
بس لو كان اللي فاضل يمنع العمر انه يجري كنت مفعول به، وعمري عمري مره ما كنت فاعل. كنت يا مخدع في نفسي واكتب العمر اللي ماضي بالسنين 2 3 5 10، السنين توجع وتجري والزمن بطبيعته قاضي. الحقيقه اني دايما كنت بكتب عمري 0 وجنبه فاضي.